تعرف منو اجاني قبل فترة؟ منو؟ بدرية ام تياترو الهلال. وش تريد؟ اجت تشتكي منك. الله يخليك فايز، اتركها هاي بدرية. واذا انا تركتها غيري هم راح يتركها. اي هسه انت شعليك منعتها يا فايز؟ انا الف مرة توسلت بيك وقلت لك عوف هاي الشغلة، اي اتركها وشوف لك شغلة غيرها تعينك على الدنيا، تفتح لك منها بيت. ما اقدر زكية، انت تعرفيني كل الزين، انا حوصلتي صغيرة وما اتحمل واحد يتامر علي. فايز عيوني، ترى انت كبرت، اي والعمر الى حوبته، وصدقني يجي يوم ترى ما حد راح يتلقاك وما حد يقول لك حمد لله على السلامة. اي اعرف كل زين زكية.